مبروك مبروك يا غدي. الله يحفظكم الله يبارك فيكم. هذا المسك لك يا عمو. واش معقول؟ هذا المخلط لك حبيبتي. هذا المسك. السلام عليك يا حبيب الله محمد، وشكرا على الزغاريط والطبعا مع عروسي. خالة صالحة عمك انا. ايه خالة صالحة اللي ما تسألوش عليا ولا تقولوا ايني خالتي. حقك على خالة، والله مشاغل دوام قدك داري كذا خالة. مالك هكذا يا سعد الغيف دخلت شاقح؟ احنا بنبارك لغدر مش قولك لغدر. مالك خالة مادام غدر من العروسة ورطة بنت العناش. عفونا أخت غدير، ندرنا العون عليها بالحارة، بس أنا مش من نصيبك حق الله، وإن شاء الله حول لك الله بزوج ويقبلي. ما ندى إيش فيه؟ إيش من زوج؟ زقوبك قعنا من الحمراء. وبعدين مين الحرمة اللي بتتزوج واحد رجال مش هتكون خدامة تحت رجله؟ والنسوان قاسين قطرفوا لي أمي عشان افتتحت المحل مش من شانك. يعني اش تتزوج من غير ما تخبر خالتك يا سعد؟ مالك يا خالة صالحة، أنا كنت شاقل بتكلمك. بعد انت مالك دايش بتسيق لك عرق العاقة غطير؟ لقيت عندك ولا تدورك؟ أنا الله أحسد بالبنات الزغرتين لأخوين سعد، لقيت أبصار وعزم الفقي. مدري مني دحين انا الفقي الفقي بالبيت.